السلام عليكم، مرحبا بكم في Délices de ناصر غانا. ان شاء الله اليوم toujours في le thème تاع la sardine ندير لكم un plat rapide تاع الصيف، malgré ما راناش في الصيف mais profit يت كاين سردين alors درت. Alors ال plat هذايا يعيطولو sardine à la sicilienne، c'est italien. Alors la sardine شوفوا كيفاش نقيتها بالمقص كيما وريت لكم الاخرى، برك ما نحيتش الراس، فهمتوا؟ ما نحيتلوش الراس برك، هذا ما كان. Bien sûr les écailles وكذا نحوهم هذوك. Alors عندي الفلفل الكحل، jus تاع citron، عندي الملح، ثوم، البصل الخضر هاوليك قطعتو des rondelles، عندي فلفل احمر والفلفل صفر، تقدروا تبدلوا الصفر بالخضر ماشي مشكل، وعندي la farine و bien sûr الزيت اللي نقلي بها la sardine تاعي. نبداو في la préparation ان شاء الله. Alors نبداو دوكا la préparation. اني حطيت الزيت يسخن. حنا السردين تاعنا راح نديرو، شوف راني ناروزيه بالقارص، jus citron، ونزيد له الملح والفلفل الكحل، خلطهم هكايا. من بعد نرمدهم في الفارينه كيما مولفين تخليو. هايليك la Méditerranée كاع يقطيبو presque كيف كيف. ننفض ونحط هاي ونخليه يتقلى سما يطيب. والسردين على بالكم ماشي ما يتكلش شغل شيبس، السردين ما يتقلاش، ما يطولش في الطياب. نكمل طيابهم ونتلاقاو ان شاء الله من بعد. Alors السردين تقلى، نحيناه ونكارديوه chaud. Alors واش ندير دوكا؟ ناخد هذوك لي البصل الخضر plutôt هو الاولاني، نديرو هكايا، نقص من الزيت، الا كانت بزاف الزيت نقصو لها. Alors كاين اللي يقول لك دوكا هذا escabèche، non ماشي escabèche، parce que escabèche لازم له الخل، لازم له كذا. خليوها غير شوية هكا كيما راكم تشوفوا، غادي يدبال يطلق روحو شوية، parce que الخضرة تنتكل كيما يقولوا حنا ما ناكلوهاش حتى تولي طيبة بزاف، parce que الفايدة ما نستفادوش. ومن بعد نرمي الفلافل هادوك، نطفي النار. نديرو الثوم، كم تشوفو presque à la fin نرمي الثوم، راني قطعته rondelles comme ça. Bien sûr ما ننساوش الملح والفلفل الكحل. ونزيدولو هذا ما هضرناش عليه من قبيلات، سمحوا لي برك، زيتون كحل والزيتون الخضر. تحبوه بالعظم كيما راني دايرو، تحبوه dénoyauté كيما تحبوه. Dommage في l'Algérie ما يبيعولناش الزيتون dénoyauté كحل، كاين غير في الخضر. بالك نديرو طاجين الزيتون، زيتون كحل بالك dénoyauté واحد. Le plat تاعنا il est prêt، دوك ندريسيوه ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. Voilà le plat تاعنا تاع sardines à la sicilienne. C'est un plat تاع الصيف، راكم تشوفوا زدنالو شوية تاع الخبز باش نغمسو. ان شاء الله la recette عجبتكم، ونتلاقاو ان شاء الله في des recettes واحد اخرين. السلام عليكم.